السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ احوالكم طيبة؟ نتمنى لكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير. وجينا وما جيناش بيدينا خاويين، هذه المرة جبنا لكم الجديد اللي وعدنا به، اللي وعدناكم به. جبنا لكم المخاور الاماراتية حرير اندونيسي، يعني ماشي هذاك الثوب اللي كيحرقك في الجلد ديالك فاش كتلبسيه، هذا ثوب اصلي حريري اندونيسي. كاين مخاور، كاينه تشكيله رائعة البنات، برعناكم بالالوان. وكاين ايضا موديل ثاني، موديل غنوريه لكم حتى هو كاين في العبايات، حتى هو ترقبوا معايا الفيديو الى الاخير. انا غنحل قدامكم الكوريات وغتشوفوا كلشي على عينكم البنات. يلا بسم الله على بركة الله ونبداو البنات. هذه اول كوريا، بسم الله. اللهم بارك. انا اللي كنشوف الحقيقة، انا اللي كنشوف دابا الثوب كيف داير، الثوب كيلمع. شوفوا ما شاء الله، عباءه مستورده سعودية، الثوب كيف داير، العباءة كيف دايرة، شوفوا ما شاء الله. شوفوا البنات عباءه غيتصوروا، مازال غتشوفوهم مصورين في الانستغرام وفي اليوتيوب طبعا. الكرم يا ابوي ظني نابت من سلسبيلك والسناعه والفزاعه. شوفوا ما شاء الله، هذه حتى هي كلوش، هذه حتى هي توب زوين. المهم البنات العباءات هنا كاينه تشكيله من العباءات، باقي ما وصلناش للمصاوير. هذا حتى هو ما شاء الله توب خطير ما شاء الله، زوين هذا، بسم الله ما شاء الله. شوفوا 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 العباءة كيفاش دايرة البنات، شوفوا الفخامة، شوفوا الثوب ديالها ما شاء الله، بحال اللي وريتكم في الثوب الاول. هادو من الاثواب اللي tendance البلاد دابا حاليا في السعودية، هما هادو. ثوب رائع، انا راه حبيت نلبسها لكم، انا غنلبسها لكم البنات. زوينة هذه، كتجي فراشه بالشيره ديالها بالطرحه ديالها، فيها هاد الزيت خاص، كتجي رائعة. هذه كنظن فيها اللوينات البنات، راه فيها الاسود. غيكملوا معنا الفيديو حتى الاخير. هذه تقدري تلبسيها فراشه، وتقدري تلبسي تحتها شي حاجة وتلبسيها كيمونو بهذا الشكل، فيها الطراقات هنا. الثوب كيحمق، انا صراحة عمري شفت الثوب بهذه الجودة بهذه الخامة زوينة البنات ما شاء الله، انا حمقاتني. واللون اللون رائع، ولا باقي فيها اللوينات. انا غنوريكم اللوينات اللي فيها ونوريكم حتى التشكيلات. شوفوا ما شاء الله، مازال البنات هادشي غيتصور، مازال غنحطوا ليه الفيديو ديالو. انا دابا غير كنحل معاكم الكوليات وتشوفوا معنا شنو جا ونحمسوكم. ومرحبا بكم البنات، ومرحبا والف مرحبا للمحلات، راكم عارفينهم. كاين المحل ديال سلا اللي جا في القرية، كاين المحل ديال تماره اللي جا في المسيرة جوج، وكاين المحل ديال كازا اللي كاين في حي الفرح. البنات راه معروف حي الفرح، السوق ديال حي الفرح راه كاين في الزنقة 70. يعني الناس اللي باقي ما عرفوناش راه حنا انتقلنا، حيت باقي الناس كيغلطوا كيمشيو للمحل الاول. راه انتقلنا البنات للزنقه 70، كنا في زنقه 63، انتقلنا للزنقه 70، رقم المحل 8. مرحبا بكم والف مرحبا. شوفوا البنات ما شاء الله، فيها الاسود كتجي الكلوش. المهم هادو مخلطين، هذا موديل اخر نكتشفوه حتى هو. المهم البنات وبالنسبة لهاد العباءات راه ما فيهمش كمية بزاف، باش تعرفوا جبنا لكم حاجة من الحاجة كل شيء، فهمتي؟ كمية راه قليله، يعني فاش غيتحط غنزلوا الموديل في الصفحة سارعوا حيت الكمية قليله البنات. هذه كتجي deux pièces حتى هي رائعة. هانتي اختي هذيك كتشقى مكشوخ، هانتي جاية بالحزام ديالها البنات. هذه حتى هي توب رائع، خامة رائعة، جوده رائعة. هذه كيما قلت لكم هذه deux pièces، هذه تتجي التحتاني اللي وريتكم هو هذا الكيمونو ديالها نفس الثوب. هادو البنات راه كاملين فيهم les tailles، هذه XL راه كاملين فيهم les tailles من L حتى ال double XL. هذا الفوقاني ديالو بالطرحه ديالها طبعا كما وريتكم البنات. العباءات رائعين. الموديلات مختلفين. هذيك الفراشة اللي كاينه راه كاينه في الاسود. واو واو واو. العباءة كتجيب الطرحة ديالها. هذا الترابي شوفوا ما شاء الله. شوفوا البنات على خامة، شوفوا الثوب. بزاف البنات كانوا كيقولوا لنا بغينا عباءه فراشه سعودية، عباءه فراشه سعودية. شوفوا شفتوا لا البنات رائعة رائعة رائعة. شوف راه كتجي كما قلت لكم بالطراقات. راجل لبستها طايحة البنات. الثوب هذا ما تحتاجش تصلحيه كاع، هذا غاجي اختي ولبسيها وصحتك وراحتك. شفتوا البنات قلت لكم كاملين كيجيو معاهم الطرحات ديالهم، حتى الطرحات تيكونوا فيها des strass. كما قلت لك راه تقدري تلبسيها مسدودة وتلبسيها كيمونو. رائعة البنات ما شاء الله. مع دابا اللي فراشه راه فيه الاسود وفيه حتى ال bleu marine. شفتوا فيه ال bleu marine وفيه الترابي اللي لبست ليكم وفيه الموف ايضا اللي لبست ليكم. المهم هاد الكرتونه راه كنظن فيها غير هاد الموديل، لا فيها شي حاجة اخرى. انا نوريكم البنات شنو فيها. قربي ليا شوفوا البنات منو كاع ديال اللوينات. شوفوا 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 ما شاء الله. البنات اللي كيعجبهم ال tiger وفرنا لكم ال tiger في المخاوير. شوفوا البنات اللي عجبها اي لون البنات صوري سكرينيه دابا من الفيديو وصيفطي لينا بالشيله ديالنا البنات. شوفوا اللوينات نوقعه ديال الالوان. جبنا لكم ال tiger وفرنا لكم ال tiger البنات. هذا الشيله ديالو. شوفوا ثاني اللوينات خطيرة. شوفوا هذا حتى هو. اللي عجبها اي حاجة سكرينيها لينا. شوفوا ما شاء الله. شوفوا هذا الموف حتى هو رائع. واكيد البنات ان المخاوير حرير اندونيسي. شوفوا شوفوا حتى هذه رائعة يعني البنات. شوفوا هي الغوز رائعين البنات ما شاء الله. انا غنخليكم واحد. شوفوا لي هاد التشكيلات كما قلت لكم رائعين. كل شوية كندخل في شي زواقه بشكل. شفتوا ما شاء الله. انا غنوريكم ثوب عن قرب. راه الشيله فيها واحد ثوب. شوفوا البنات هيا تقرب لكم البنت. هذا كما قلت لكم هذا حرير اندونيسي يعني ما كيتكمش ما والو. شوف شوفوا البنات رطاب ماشي هذاك الثوب اللي كيكون مزموت يعني. شفت غيا كي حرير حرير البنات. هذا حرير اندونيسي رائعين البنات. لكم واحد يعني ماشي كلشي نفس، ما فيهمش قليل اللي كاين شي زواقه معوده. شوفوا هذا ما شاء الله حتى هو. شوفوا لي هذا الكري هذا ال pistache الزوين الموف. البنات واضحين لكم دابا الرؤية. شوفوا ما شاء الله. زواقات ولا اروع. زواقه كتمشي في الزواقه. شوفوا ال tiger في الاسود رائع واعر واعر البنات هذا الاسود. شوفوا لي هذا التخيل ما شاء الله رائع رائع رائع. شوفوا الطبلة. زواقه كتنسيك زواقه. انا راح نقولي كاملين. شوفوا ليا، شوفوا هاد الزيت شحال زوين، الموف واعر، هذا واعر. ندير على ال tiger ثاني، هاد برعناكم tiger. شوفوا لي هذا حتى هو، شوفي رائع البنات هذا حتى هو. شوفوا لي الموف، هذا ال rose، ال rose وال gris، هذا زوين البنات. هذا فيه هاد الترابي الكراميل هو زوين ما شاء الله، تشكيله رائعة البنات. شوفوا لي هاد الزرق فن، هذا الشيله ديالهم زوينة، واحد الثوب زوين. شوفي هذا ثاني بارك. هاد العام برعكم مخاور، برعكم شي حاجة الفريع ديال الفاروع يا البنات. شوف لي حتى هذا حتى هو زوين. شوف الشيله ديالها تجي في الابيض. اللي عجبها اي موديل سكريني، هنا الموديلات هادو ما معاودينش بزاف، راه غنصورهم لكم هادو التصاور كاملين غيتحطوا، يعني كل مصور غيتصور بالشيله ديالو باش تشوفوهم، باش كل وحده تختار المخور اللي بغات. شوفوا الزواقه كتنسيك زواق. شوفوا هذا الثاني رائع رائع، كلهم رائعين الذوق ما شاء الله. حاجة كتنسيك حاجة. شوفوا ما شاء الله هذا الخرشوفي حتى هو جد رائع. هذا الاصفر، هذا الاصفر حتى هو رائع واعر البنات، هذا زوين. وكاين الكحل ديال الاتماد البنات اللي كيسولوا على الكحل الاتماد الاصلي، هذا بمياه زمزم ومياه الورد، هذا مزيان للناس اللي كيعانيو من حساسية العين، كيعانيو من حتى من الشوفه ديال العين، وكيعانيو حتى من الشفر كيطيحوا ليهم. هذا زوين البنات اصلي، متوفر، راه بزاف كنتو سولتونا عليه وكنفد من المحلات. هذا اخر لون، وشوفوا لي ما شاء الله تشكيله. مزيان، انا غنعاود لهم لكم الموف ديال هاد الناس ديال اليوتيوب، مرحبا بكم. شوفوا البنات رائعين رائعين رائعين، ما عندي ما نقول. شوفوا هاد اللون تا هو سريع اختي، خدي المخوار ديالك ان شاء الله تلقاي النوبة ديالك عند الخير. شوفوا يا بنات هذا حتى هو بارق. هاد العام برعكم مخاوير حرير اندونيسي. شوف لي هاد ال bleu فن هذا فين، انا بعدا غنحماق وسط هاد المخاوير. هادي الشيله ديالو ها هو. عجبتك اي حاجة اختي حرير اندونيسي راه مطبوع البنات بالطرزه ديالو، يعني باين انه حرير اندونيسي، راه البنات كتعرفوا ما شاء الله. شوفوا لون كاين ست لون، شوف فيه ما شاء الله. شوف فين هذا هو، شوفي ما شاء الله بالطرحه، شوفوا لي ما شاء الله. انا ساغرق وسط هذه المقاور البيض. شوفوا لي الوردي، شوفوا لي هاد اللوين حتى هو الشيله ديالو، وشوفي لي البرتقالي زوين زوين هذا بزاف. كما شفتوا البنات هادو المخاور اللي وصلوا مخاور حرير اندونيسي مستورده البنات، وندوزو غنعاود نصورهم لكم باش توضح لكم، نحطهم في الانستغرام تصويره باش يبانوا للبنات الزواقات. وهادو اللي قالت القفازات اللي وصيتونا عليهم، هادو مقاس متوسط، انا غنوريه لكم. هذا البنات مقاس متوسط، متوسط الطول هو هذا. القفازات اللي كيوصلونا على مقاس متوسط، قفاز مستورد البنات من السعودية، هو توفر. كاين هذا الطول وكاين عندنا في المحلات، انا متوفر الطول قصير وكاين الطول اللي هنا الطول طويل، هذا متوسط الطول. صافي البنات راه توفر. شوفوا البنات ما شاء الله، هذا ماشي من داك الثوب اللي كيحبب، هذا ثوب زوين، qualité زوينة يا البنات. قفازات رائعين هادو، شفتوا كيتيريو، راه فيهم كمية قليله، يعني هاد المتوسط ما وجدش فيه بزاف. هذا المقاس طويل وهذا المتوسط، يعني ما بيناتهمش بزاف الطول، وكاين المقاس الصغير. صافي البنات كما شفتوا غيكونوا متوفرين البنات في المحلات سلا وتمارا وكازا. وبالنسبة للمخاور راه غيكونوا من غدا ان شاء الله، يعني كي غيتحط الفيديو غدا ان شاء الله راه غيكونوا متوفرين في المحلات. تواصلوا معاهم وسكرينيو اللوينات اللي عجبوكم، تواصلوا مع الارقام ديال سلا وديال تمارا وديال كازا، غنحطهم لكم اخر الفيديو. المقاور اؤكد على انها حرير اندونيسي البنات. وصلنا لاخر الفيديو. كما وريناكم الموديلات ديال العباءات السعودية اللي جاو الفراشة والموديلات الاخرين راه غيكونوا متوفرين في المحلات البنات، وغنعاودوا نصورهم لكم باش يكون التصوير واضح. دابا غير حليت معكم الكوليات، مازال غيتحطوا وغيتوفروا في المحلات. بقاو لي على خير، مرحبا بكم، رمضان كريم ان شاء الله. بقاو لي على خير البنات، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.